السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في قناتكم قناة جلال فيديو، وأيضا صفحة الفيسبوك جلال ديزاد كار. رحب بكم جميعا. وهذا الفيديو كما وصيتونا الخاص بالباشيات. هذا الفيديو تقريبا فيه غير الحاجة nouveau شوية، ومازال الفيديو deuxième ان شاء الله فيه المازدات، فيه 504، فيه 404، ولكن حتى هذا بعد فيه حبه وزوز، يعني تقريبا متنوعين فيه زوز. L'essentiel خاوتي ما تنساوناش بال like، خاصة انه التصوير تاع الباشيات جا في اخر السوق، تعبت شوية، ممكن تلاحظوا يعني بعض. ما تنساوناش بال like، متابعه طيبة والى اللقاء. 2013. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ لاباس؟ واش مساموكم في المبروكه؟ عطونا 340. 340. واش ماشية؟ 213. 213 المعاود. ما فيهاش. ما فيهاش، الله يبارك. تحب تخلي الرقم كش ما 06 66 46 78 27. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. هذه هيليكس سكيكدا 2013 نظيفة، ربي يبارك كما تشوفوا فيها. هذه ليكم هذه بعد نفس الرقم كنت تشوفوا ترى واش سموكم فيها هذه؟ 400. هاي تبان هي نظيفة على هذه شوي. هذه ماشية 130,000. ماشية 130,000، العوادة مباينة ما فيهاش. الرقم نفسه بعد يا أخي، زيد عاودوا خير. 06 06 66 46 78 27. ربي يبارك فيك يا صاحبي، يعطيك الصحة. هذه نضيفها على الأخرى 2015 بكم ساموني 400. لا نزيدو نشوفو هذه 2007. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ هاك ماكش ما ساموكم هنا؟ يا محمد اللي كان لهنا انا ما كنتش له. يا محمد هذه كنت تشوفوا فيها 2007. واش فيها العواد عمي؟ دوزال. صباح الخير اخويا، واش حوالك؟ لاباس؟ واش فيها المعاودة صاحبي هذه؟ تعيش. فيها دوزال وفيها نص تاع باب ونص فاير. هاي فيها هذه côté هذا برا. قداه ال numéro تاع خويا؟ راكي عندك؟ قداه؟ 0665 0665 34 34 80 72 80 72. والسومه واش ساموكم؟ عطونا 185. 185. موتور معاود مليح، موتور معاود ما ينقص بها والو. واش ماشية؟ 448. 448. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة صاحبي. اسمح لي تعيش عمي. هذه فيها نص باب منا هاو باين، وفيها الفاية هذه بعد هاي نص، هاي باينة لهنا في الاخر، هي حابسة لهنا. هذه عليها غاشي بزاف. والسامو هذه عمي؟ 525. 525 عليها غاشي بزاف. السلام عليكم، اش ما سمعتو هنا خويا؟ عطاونا 360. 360 2013. واش ماشية الحاج؟ ماشية 319. 319. الله يبارك. العوادة ما فيهاش والو، الله يبارك. تحب تخلي الرقم الشيخ ولا؟ اوكي. قاعد ال numéro تاع خويا. 06 06 63 63 04 04 72 72 82 82. ربي يبارك فيك ويعطيك الصحة، امين ان شاء الله. ما تشوفوا فيها دي كادي ميلا عجبتني 504 هذه. السلام عليكم، صباح الخير اخويا، واش حوالكم؟ كش ما سمعتوا لهنا؟ كش ما سمعتوا خويا هنا؟ عطونا 90. 90. الله يبارك. ما فيهاش معاودة؟ فيها دي باسكت. بودكاست برك لتحت. هي رشاوة ولا عوادة؟ واش الموتور هذا؟ 65. 505. الله يبارك. 64 505 98. تحب تخلي ال numéro؟ ها؟ ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، ميرسي عليك. نزيدو نشوفو النيسان هذا. السلام عليكم، واش سامو خويا لهنا؟ 225. 225. واش فيها المعاودة؟ ما فيهاش. ما فيهاش. واش ماشية تعيش؟ 400. 400، الله يبارك. تحب تخلي الرقم الشيخ ولا ما؟ لا لا، هي معليش. ربي يبارك في خويا، يعطيك الصحة. امين ان شاء الله. نيسان هذه 2007، زيدو نشوفو النافارا هذه 2013. السلام عليكم، صباح الخير الشيخ، واش حوالك؟ لا بك يعيشك، لاباس؟ والله في نعمه الحمد لله. واش حوالكم انتم؟ الحمد لله يا ربي. وسامك في المبروك. باب الله. باب الله. هذه مش صورناها في رمضان الله اعلم. لا، قبل رمضان. قبل رمضان. رمضان بواحد شهرين. ايه هكاك بعد. واش سامو قلت اليوم باب الله؟ لا، اليوم باب الله مثلا. واش تشوف السوق؟ والله شنو نقول لك؟ يعني الناس كانت تستنى في السيارات هذوم اللي راح يزرعوهم. ما كان والو، ما تبدل والو. شباب الكيو كيو 238. تركب انت وليداتك ما عندوش شنو يركب. يبقى ال matériel هذا راح يزيد على بكري. تاع الخدمة الساعة مازال ما دخلش لا نيسان لا تويوتا. تويوتا ما قبلوا لهمش اصلا بس. ما يديروش معاهم convention خلاص. لانه لو كان مثال يجيبوا، لو كان راح يركبوا تويوتا لهنا يخرجها بمليار. يخرجها بمليار. كون تروح ليه تجيبها ب 600 ب 700. 700 صح. هذا هو السوق. لا كش ما ساموك من قبل الايامات هذو اللي فاتوا؟ عطاوني 210. 210. واش ماشية هي؟ ماشية 277. 277. العواده normalement ما فيهاش. العواده ما فيهاش. الله يبارك. وانا بلاصة بين اللال وال pare-chocs. بين اللال وال pare-chocs. هذه اللي هنا. ها. الله يبارك. قد ال numéro تاع خويا؟ 0671. 0671 16 16 29 29 84. ربي يبارك فيك. اليوم ما ساموكش. 210 برا عطاوك 210. امين ان شاء الله، بارك الله فيك. عطاوه 210 برا. هذه شت الموتور تاعها من قبل normalement يدور ما شاء الله، ما فيهاش معاود، مولاها انسان طيب. هذه هي. زيدو نشوفوا الهيليكس هذه 2008. السلام عليكم. اهضروا معاه هو. واش ساموكم هنا؟ سامونا 208. 208. الله يبارك. كيك ما تبانش، خلي هكا نبينوك مليح. واش فيها المعاود هذه؟ فيها bretelles. bretelles. ساموكم 208. يعطيك الصحة. صح، هذه فيها bretelles، ساموهم 208. نزيدو نشوفو هذه مولاها ما كانش، هذه تبان نظيفة ربي يبارك. راكم تشوفوها ومن بعد نروحو لكم شوية l'ancienne، نروحو شوية جهة الفور. السلام عليكم. 405. واش سموكم هنا؟ 405. 405. ماشي 260. ماشي 260. واش فيه عواده؟ ما فيهش، فيه raccord في ال feu rouge arrière. Feu rouge l'arrière اللي من هيك. تحب تخلي ال numéro الشيخ ولا ما كان؟ 0666. 0666. 45. 45. 05. 05. 71. ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. ربي يعاونك. امين ان شاء الله، ربي يبارك فيكم. 2013 نظيفة، قال لكم فيها شوية عوادة لهنا تحت stop. هاي باينة شوية، هاي وين ممسوحة، ماهيش حاجة يعني. نزيدو نشوفو هذه واش مازدا BT 50. السلام عليكم. واش سمعتو هنا عمي؟ عطاولي 70 اخويا. 70 فوق 170. واش ماشية ال BT 50 هذه؟ ماشية 360. 360. موتور مليح. موتور مليح، مش محلول. ماشي محلول. والعواده واش فيها؟ العواده ما فيها zéro. Zéro. قد ال numéro تاع عمي؟ Numéro ها اذا حاب يعني. ها 0663. 06 63 95 92. لا 95. عاود لي من الاول. 06 ها 63. 63. 95. 95. 98. 98. 13. ربي يبارك فيك يا عمي، يعطيك الصحة. هذه المازدا BT 50 2014، سيموه 170 الله اعلم، 25 تيربو الله اعلم هو نفسه بعد. نشوفوا الرينجر هذه. السلام عليكم. واش كان؟ لاباس؟ حاكمه لاباس؟ وشكم لاباس؟ 120. 120. الله يبارك. واش فيها المعاود هذيك؟ دولال. واش ماشية؟ ماشية 288. 288. واش الموتور فيها؟ فورد تاعها بعد. تاعها واش هو؟ 2 5 2 2 2 2. ايه الله يبارك. قد ال numéro تاعك؟ قد ال numéro؟ واش ال numéro؟ تاع التليفون كش ما عيطولك عليه. واي. لابس الاحمر. اه اللي لابس chaîne تاع يوتيوب وفيسبوك برك. ايه انتك معروف بلا سي ما نحطك. السلام عليكم. numéro تاع هذه اذا حاب تخليه. 76. 06 76. 96. 96. 86. 86. 85. معليش اخويا ما كاين حتى مشكل. هزينا ال numéro complet يا اخي. ربي يبارك فيك، يعطيكم الصحة. عندك ملك الصورة تاعي. صورتك صاي تهني. دورها كاملة. هكاك بعد. اتصل بسيدي سيدي هاي. يا فرد. هاي تباع صاي. ربي يبارك فيكم، يعطيكم الصحة. ها هو ها هو نشوف الفيسبوك لقيك. برك بعد كي تصور. ماشي درك بعد. قول. بعد ان شاء الله. ما نشوف الفيسبوك لقيك.